الديون لا تعتبر كلها ديون سيئة وسلبية. إذا كان دينك سيعمل كأداة استثمارية مما سيزيد ثروتك فهو إيجابي وجيد. أما إذا كان سيقلل من مدخولك مع عدم وجود إمكانية لزيادته فهو سيء. القرض لشراء عقار للإضافة في قيمة بيتك عن طريق الترميم والإصلاح يعتبر استثمار فالدين جيد. كذلك هو الأمر بالنسبة للقرض لتعلم حرفة تسترزق منها. الديون للأكل في المطاعم أو لشراء لبس ذو علامة عالمية لا تضيف أي قيمة إلى ثروتك وليس لها قيمة طويلة الأجل وبالتالي هي ديون سلبية. القروض على الدفع أي أخذ جزء من المرتب مسبقا هي واحدة من أسوأ أنواع القروض. من الأفضل دائما تجنبها لأنها تدخلك في دوامة دين صعب جدا الخروج منه. لماذا علينا تجنب الدين والقرض خاصة السلبي منه؟ الدين هو آخر شيء تفكر فيه قبل النوم وأول شيء تفكر فيه صباح كل يوم. يأكل جزء من مصروفاتك المستقبلية. يؤثر على أسرتك كلها ماديا ومعنويا. يجعلك مكتئب ويجعل أجمل لحظات حياتك لا قيمة لها. يقلل من الفرص التي يمكن أن تستفيد منها ويلزمك على البقاء على حالتك السيئة. في هذا الفيديو السمع البصري الاستراتيجية الأكثر اكتمال تجد فيها ما يناسبك ويناسب ظروفك لتتخلص من ديونك في أسرع وقت أو على الأقل تخفيضها. كي تكون استراتيجيتك صحيحة وسهلة التطبيق عليك بالقيام ب3 خطوات مسبقا. الخطوة الأولى: تحديد ديونك. يسمح لك هذا على العثور على الاستراتيجية الصحيحة لسدادها. ابدأ بعمل قائمة بجميع ديونك. لكل دين يرجى الإشارة إلى: 1. نوعه أي لماذا اقترضت؟ هل للبقالة أو لتصليح سيارة؟ 2. المبلغ الإجمالي المستحق. 3. الحد الأدنى للدفعة الشهرية. 4. سعر الفائدة. قد تتضمن قائمتك ما يلي: رهن، قروض السيارات، أرصدة بطاقات الائتمان، قروض على المرتب، الضرائب المستحقة الدفع، عرض المبيعات، اشتري الآن وأدفع لاحقا، فواتير الخدمات غير المدفوعة كفاتورة الهاتف والكهرباء، قروض من الأصدقاء والعائلة، إعالة الزوج أو الطفل غير المدفوعة. الخطوة الثانية: معالجة ديونك عند العلامات الأولى. التسويف والتعطيل في السداد يدل على وصول المديونية المفرطة المزمنة. فمرض السكري لا يظهر فجأة بل تأتي أعراض أولية تسمح بالقيام باللازم قبل تدهور الصحة. في جدول ضع جميع ديونك المكتوبة في القائمة مع الرصيد المستحق لكل دائن بالإضافة إلى الحد الأدنى للمدفوعات الشهرية. الخطوة الثالثة: وضع ميزانية. الميزانية هي خطة مهمة جدا لتسهيل عملية إدارة أموالك ومعرفة المبلغ الدقيق الذي يمكنك تخصيصه لسداد ديونك. كما تساعدك على تحديد مقدار الأموال التي تتلقاها والتي تنفقها، تحديد ما يمكنك توفيره، تحقيق التوازن بين نفقاتك ودخلك، توجيه عادات الإنفاق لتحقيق أهدافك المالية. لمعلومات أكثر يمكنك الاطلاع على الفيديو السابق المخصص لطريقة وضع الميزانية بجميع الخطوات. من بين كل الطرق لوضع الميزانية القاعدة 50-30-20 هي المفضلة لدي لتمكننا من تكييف النسب وفقا لاحتياجاتنا. القاعدة الأساسية تنص على تخصيص 50% من ميزانيتك لنفقاتك الضرورية، 30% لنفقاتك غير الضرورية و20% لسداد ديونك أو للتوفير، ولكن يمكنك تخصيص 30 أو 40% لتسديد الديون و50 لنفقاتك الأساسية و10 أو 20 للنفقات غير الأساسية، أو الاكتفاء بالنفقات الأساسية والباقي لتسديد الديون. هذه القاعدة معيار جيد يمكنك من خلاله البدء في الخروج من الديون أو الادخار لتحقيق مشروعك. تجد في القناة تفاصيل كاملة بلغات متعددة في فيديو خاص. بمجرد الانتهاء من هذه المهمة تحتاج إلى مقارنة نفقاتك الشهرية بميزانيتك لمعرفة ما إذا كانت المبالغ واقعية. الآن أنت تعرف بالضبط ما هي مشاكلك وما هي الموارد المتاحة لك لحلها. فحان الوقت لتنفيذ الإجراءات لإخراجك من الديون. 1. حدد موعد نهائي للخروج من الديون ووفقا لميزانيتك واتفاقك مع المديون له.
اختر جدول دفع معقول بحيث يمكنك الوفاء به. إذا كانت المهلة طويلة جدا، فقد تفقد الدافع بسبب الشعور بالركود وبالإحباط بسبب عدم إحساسك بالتقدم، وقد ينتهي بك الأمر إلى دفع المزيد من الفائدة أو تجبر على بيع شيء ثمين لتتخلص من الضغط. إذا كان الموعد النهائي جد قصير، فقد لا تتمكن من تحقيق أهدافك، ويمكن أن يؤدي هذا إلى فقدان الدافع والإحباط أيضا لكون الهدف غير قابل للتحقيق. للتذكير، كي تكون أهدافك قابلة للتحقيق معيار من المعايير الخمسة المذكورة في فيديوهات سابقة، والتي يجب على الأهداف أن تفي بها لتتمكن من الوصول إليها. 2. اختر طريقة لسداد ديونك. بمجرد تعيين فترة زمنية معقولة، يمكنك اختيار من بين الطرق التي ذكرها ما يناسب ظروفك لتتخلص من ديونك. الطريقة الأولى: دفع الحد الأدنى على جميع ديونك مسبقا، ثم تخصيص كل ما تبقى من أموالك لسداد ديونك التي تكون بأعلى فائدة، أو معالجة القروض التي تقلقك بسبب الضغوطات من الدائنين لك. الدفع يكون بالحصة المخصصة لسداد الديون طبعا. هذه هي الطريقة التي تسمح لك بدفع أقل مبلغ من المال في الفائدة، وتسمح لك بالخروج من الديون في أسرع وقت ممكن. الطريقة الثانية: تحتاج أيضا إلى التأكد من إجراء جميع المدفوعات الأولى بأدنى حصة من المال، ثم يمكنك تخصيص بقية أموالك لسداد الدين بأصغر رصيد. في الواقع، باستخدام هذه الطريقة يمكنك دفع المزيد من الفائدة أو ارتفاع ضغوطات المتدين منهم. هذه الاستراتيجية أساسها تشجيعك، كأن تمنحك شعور بالتقدم والإنجاز، وبالتالي تتحفز للتخلص من ديونك الأكبر نسبة. الطريقة الثالثة: دفع أقصى ما تستطيع دفعه، وتتفاوض مع الذي أقرضك المال على إعطائك مهلة أكبر، وأثناء هذه المهلة تتخلص من دين آخر ربما يكون أحد أصدقائك يحتاج أن ترد له ما عليك في أقرب وقت. هذا الإيداع الطوعي هو حل لتخفيف عبء الديون عنك. الطريقة الرابعة: كلف طرف ثالث ذو ثقة بتسديد ديونك بمالك أنت. يمكن أن يكون أخاك، والدك، والدتك، زوجتك. كلما يكون لك دخل مالي تعطي المبلغ المخصص للديون لذلك الشخص، وكلما وصل وقت التسديد يعطيك المبلغ المناسب. هذه الطريقة تفيدك إذا كنت من الذين لا يستطيعون التغلب عن رغباتهم أو يكون الأمر عليهم صعب. تسديد دين يعني نقص في ميزانية، وهذا يولد الشعور بالإحباط خاصة لذوي الدخل المتوسط أو الضعيف. الطريقة الخامسة: بغرض تشجيعك وتحفيزك تعطي أشياء عزيزة عليك كساعة مهداة من طرف والدك، قلادة من طرف والدتك، إلى شخص ذو ثقة، ومن المستحسن من عائلتك القريبة. كلما سددت دينا استرجعت شيئا، يكون هذا بمثابة مكافأة. الطريقة السادسة: استغل مهاراتك للدخل الإضافي، أو تعلم واكتسبها واستفد منها على المدى الطويل. الطريقة السابعة: إذا كانت الطرق المذكورة لا تكفي، لم يبقى لك إلا حل بيع ما تستطيع بيعه، إضافة إلى الاستثمار في تعلم حرفة إضافية. تسديد الديون قد يسمح لك بإعادة حياتك على قاعدة سليمة، فتربح راحة بالك وتستعيد سعادتك. 3. إعادة تنظيم ديونك. لتسهيل إدارتها وتسديدها بسرعة، يمكنك إعادة النظر في المدة والقيمة كلما تحسنت ظروفك. عند دخل جديد، إما يكون للتخلص من قرض، يا إما لتتعلم حرفة تنفعك بأن يكون المدخول أكثر. إذا كان عليك دين عند عدة أشخاص وبنك مثلا، اتفق معهم على خطة تناسب ميزانيتك، ربما يكون أحدهم أكثر تفهما لوضعيتك. ولا تنسى الاتفاق، اكتبه على دفترك أو هاتفك ولا تتماطل في الدفع. ولا تنسى أهمية قراءة الشروط التعاقدية بعناية إذا كانت هناك. ما لا تريده هو بقاؤك مديون، فلا تحاول أن تتخلص من دين بأخذ قرض جديد، حتى وإن كنت مقتنعا بقدرتك على التعويض بعد فترة معينة من الزمن. بعض الناس لهم قوة الإقناع بحسن نيتهم فقط لتستلف منهم، فيوقعون بك في فخهم وتصبح حياتك جحيم باستخدام حيلهم اللئيمة. تحدث عن وضعك المالي إلى من أنت واثق من الحصول على مساعدته، قد ينفعك بأفكار أو معلومات بمناقشة جميع الطرق المطروحة أو غيرها.